بعرف انك رح تيجي لهون. لك ابني بعيد عني فشختين، ولا لي حسنان لا شوفه ولا ضمه ولا اخده معي. وحد الله اخي، وحد الله وطول بالك. المرة الماضية لما حاولت أقرب منه ما رضي يشوفني. بتعرف ليش؟ ليش؟ لأنه هدول اللي ما بيتسموا أبصر شو معبيينه علي وأبصر شو حاكين له عن أبوه. أنا لو بدي آخده باخده على عين العالم كلها وغصب عنهم، بس ما بدي آخده يكرهني العمر كله. وكل الله أخي، وكل الله، وخلينا نمشي من هون قبل ما حدا يشوفنا. يلا. معقول يكون الزيبق لاحقني قبل هالمرة وعرفان شي؟ ما بظن، بس الظاهر انه باله عند خاتون، وانا اللي بعرف انه ما رح ينساها لو شو ما صار وشو ما جرى. معقول بعد كل هالايام الحظ والنصيب يرجع يجمعني بخاتون؟ لك معقول؟ والله مو بايدي، بالي عندها. ايوه، مشان هيك العقيد مخلينا مستنفرين، خايف من ابو العز ما يقوم يفسد علينا للفرنساوي. ايه مشان هيك، بس الشيء اللي طاوشني وقالبني فوقاني تحتاني هو انه شلون وصلت خيلي لعند بنت الزعيم. الدنيا صغيرة يا صاحبي. بس ما وقفت القصص هون خليل، وعنادي صوب الفرنساوي زاد 100 طاق وطاق. يعني لسه ناوي تضرب الفرنساوي؟ ايه ناوي، بس مو هلا، لتهدى القصص شوي. السلام عليكم. سلام. ايه عقيد، ونحن مرابطين على الطريق مرقت عرباية معباية رزق وعليها حراسة، شغلتهم فاضية ما بينحكى فيهم. معناها اجى الرزق، جهزوا حالكم. يلا يا رب، يلا يا رجال جهزوا حالكم. يلا. لك اخي انا بعرف انك عنيد وما بتعمل غير اللي براسك، بدك تفوت على العمارة يعني بدك تفوت على العمارة، بس لي طلب واحد عندك. شو هو؟ عكاش انا خسرت كل شيء وما صفي لي غيرك، بدي اياك تدير بالك على حالك وبس. وانا مثلك لك اخي، خسرت كل شيء بهالدنيا، ما صفي لي حدا، ما صفي لي غيرك وغير ابني سعيد. بس في نار مولعة جواتي، إذا ما طفيتها ما بعرف بمين بتطلع. أنت كمان دير بالك على حالك. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. يلا يا شباب وصلوا ضيوفنا، خلونا نقوم بالواجب. الشغلة مو حرزانة يروح فيها قتلة، بقى احملوا درب طريقكم وتيسروا، ولا تاكلوا هم الرزق عندي. والله الرزق مو لنا يا ابو ضاي، والله الرزق مو لنا، رزق امانة. لك شو ما بتفهم؟ عم اقول لك احمول حالك وخد حشاكيلك وانقبر من هون، يلا. داخل على عرضك يا ابو ضاي. إذا حدا سألك وين راح صاحبك، قل لهم غلط ورفع سلاحه بوش عكاش. يلا نبر من هون. يلا ولا؟ يلا. طالع شو معك، طالع. هاك. يلا انقبر. ايلو. يلا. يلا. بدي افهم من هالحكي هادي يا ابو العز. اللي بدي اياك تفهمه يا عكاش انه ايدك بدك تكفها عن الحاره. خلصنا ما خلصنا؟ والله نغمه جديده. شو بالظاهر مو ناويين تدفعوا؟ حالة الخلايق بالويل يا ابني. أهل العمارة بيضلوا أهلك وناسك يا عكاش. والله يوم اللي ظلموها لأمي وقلعوها برا الحارة وخلوها تموت بقهرها كمان كانوا أهلي وخلاني. خلصنا بقى لك عكاش، خلصنا بقى. رح نضل نعيد ونفتي بهي السيرة، ما رح نخلص. لا ما خلصنا سيد راسي، ما خلصنا. والأتاوة بدها تندفع عن دوز بارة، وابني بده يرجع لي، وإلا قسما بالله العلي العظيم ولا واحد فيكم ولا واحد من أهل العمارة بيسلم من شرها. لك أنت شو أنت؟ ولك شو معدنك؟ أنت بتعرف حضرتك إنه ابني مسرقن بالحاكمية هلا؟ بتعرف ليش؟ لا والله ما بعرف ليش. ما بتعرف شو صار بالخصخانة ولا كمان ما عندك علم؟ شو خص هي بهي؟ لك شو خص هي بهي؟ ولك ابني سرقنوه لأنه ما رضي يفتح تمه بحرف، ما رضي يقر عليك، وإذا بيعلقوا مشيته لفاروق ما بيقول حرف عليك. بتعرف ليش؟ ليش؟ لأنك ابن البلد، ابن حارة العمارة، ونحن ما منضحي بابن البلد كرمال الغريب يا عكاش افندي. سيدي كتر خيركم، ولاد أصل والله، وأنا كمان ابن أصل وما رح أنسى لكم إياها. معكم مهلة 3 أيام بتدبروا فيها الأتاوة، وابني هلأ بدي شوفه. حسبي الله ونعم الوكيل. والله يا عكاش افندي قبل ما يرجع عقل الرحمن لراسك ما راح تشوف ابنك، منيح هيك؟ شو شيخي؟ بيجوز هالحكي من الله؟ رب العالمين بيرضاها اني ما اشوف ابني؟ افتيلنا اياها. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، وهذا الشرع ربنا، وما بنحسن نحرمه شوفة ابنه يا زعيم. حسبي الله ونعم الوكيل. فوت امي فوت. اهلين زمرود خانو. السلام عليكم. على بالها راحت وداد لعندكم على الخستخانة. ايه والله تقبريني، تركتها محلي واجيت اخذ كم غرض الي ولخاتون. ايوه. ايه كيفها خاتون خانو؟ لا الحمد لله صارت احسن. ايه الف الحمد لله. شو؟ لوين بدك تاخده لسعيد؟ لوين؟ ابوك قال لي روح جيبه لسعيد بده يشوفه عكاش. عكاش هلا صار بده يشوفه؟ مستحيل خليه يروح، مستحيل. ابوكي وعضوات الحاره هيك بدهم، ولا ناوي تكسر كلمته للزعيم؟ انا ما بكسر كلمة ابي، بعمري ما كسرتها، بس عكاش ما بيتأمل له، ما بيتأمل له بنوم. هدي اختي هدي، عم اقول لك انا وابوكي وعضوات الحاره هنيك، شلون بده ياخده يعني؟ ما في تاخده، ما في تاخده، ما بكفي ضوعت عمري وحياتي مع عكاش. والله بقتل حالي قبل ما ياخده. بس انا بدي اشوفه لابي. شو؟ ايه بدي اشوفه. الولد عم بيقول لك بده يشوف ابوه، وهو بده، وابوكي موجود واعضاوات الحاره موجودين، ابعتيه لا تخافي. امشي خالي امشي، لا تاكلي هم اختي.